السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم إسحاق في فيديو جديد دائما لتعليم اللغة الإسبانية للمبتدئين. في الفيديو السابق كنا شفنا لا ديفيرنسيا انتري موي اي موتشو، الفرق في موي و موتشو. في الفيديو الحالي راح نشوفوا لوس انيماليس، تيبوس دي انيماليس. El curso de hoy se trata de los animales. درس اليوم هو الحيوانات. نقولوا un animal حيوان، unos animales حيوانات. نقولوا el animal, los animales. Tenemos animales domésticos حيوانات أليفة، animales salvajes se escribe con la V، تكتب بحرف ال V. animales salvajes حيوانات متوحشة. los insectos الحشرات، las aves الطيور، los peces الأسماك، los reptiles هي الزواحف. empezamos. La vaca هي البقرة، سيسكريبي كون لا او في، تكتب بحرف الفي وتنطق لا vaca. el caballo الحصان، الكونيخو هو الأرنب، الجاتو هو القط، البيرو هو الكلب، لا جاينا دوبلي ال تنطق يا، لا جاينا هي الدجاجة، الجايو هو الديك، البويتو هو الكتكوت، ولا نقولوا له بالدارجة فلوس، بالدارجة الجزائرية. الباتو هي البطة، لا أوبيخا تقرا لا أوبيخا هي النعجة. الكورديرو هو الخروف، الليون الأسد، التيغري هو النمر، لا أرضية هو السنجاب، الكاميو هو الجمل، لا ثيبرا حمار الوحشي، الرينوثيرونتي واحد القرن، الدلفين وهو الدلفين باللغة العربية، لا باينا هو الحوت، en français c'est la baleine. الهيبوبوتامو هو فرس النهر، لا خرافة هي الزرافة، سيسكريبي كون لا اف، تكتب بالاف ماشي بالبي اش، بي اش لا يوجد في اللغة الإسبانية. التيبورون هو سمك القرش، البنغوينو هو البطريق، لا فوكا وهي الفقمة، الكوكودريلو التمساح، لا تورتوغا هي السلحفاة، لا رانا الضفدع، لا
سيربيانتي وهي الأفعى متابعة لوس ريبتيلس من الزواحف. ال أوسو الدب. السردو وهو الخنزير. الإليفانتي وهو الفيل. المونو وهو القرد. الكاراكول هو الحلزون. لا موسكا وهي الذبابة تابعة لوس إنسيكتوس. لا أبيخا وهي النحلة تابعة دائما لوس إنسيكتوس. لا أرانيا وهو العنكبوت سي لاغيني أو فرونسي. البوسانو وهي الدودة. لا أورميغا تكتب بالآش تكتب ولا تنطق مودة، هي النملة. الباخر وهو العصفور. البابو تكتب البافو وهو الديك الرومي. البافو ريال وهو الطاووس. لا بالوما وهي الحمامة. البوو وهي البومة. الراتون وهو الفأر. البورو وهو الحمار. المولو وهو البغل. لا ماريبوسا وهي الفراشة. Gracias por vuestra atención. شكرا على انتباهكم. Nos veremos en el próximo فيديو. نلتقي في الفيديو القادم. ما تنساش تابوني ودير جيم. اي سؤال ولا استفسار خلي في التعليق. اديوس اميغوس والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.